ما لقيتك يومها لقيتها رحت اتهنى في وسط الجنة وكل هموم الدنيا رميتها نفس اللحظة اللي تمنيتها مع شعر صديق الأستاذ عبد الله المغني. شكرا. ايه الكوبين؟ برضه بقدر اسمعك عادي. معلش. لا والله يا باشا مستني انا عشان الصوت. انا وجاي. سعدت على عافية. بس انا اعرف. قالوا عافية في الدنيا. قلت اكتب لها كافية خلي عافية تندها. جات الحروف معصلجة. قالت كلام حيان. هتروح فين يا صانع النحاس كده انت عدها بجاني انت لو تصنع من نحاس نحاس هنا في عافية يصنعه من محبة اماني هنا القلم القصير ريحة الفل جواه فروان ونور بيلحن اغاني. شكرا. مش هو انا كده يعني.